ربما لم يعرف العالم غزاة كالمغول، تلك القبائل التي وحدها جنكيز خان ثم انطلق بها يغزو العالم، فأخذت المدن والإمبراطوريات الكبرى تسقط في يده واحدة تلو الأخرى، ثم خلفه أتباعه في تحقيق مآربه حتى سقطت الدولة العباسية على يد هولاكو، ليعم الرعب والأسى قلوب المسلمين بعد مقتل الخليفة العباسي المستعصم بالله وسماعهم بالمجازر التي ارتكبها المغول في حق الأبرياء. ثم كانت الكارثة الكبرى، المغول يتوجهون إلى مصر لاحتلالها. هنا ظهر قائد مسلم رفض الاستسلام للمغول أو الهرب كما فعل غيره، مصرا على مواجهتهم لتكون معركة عين جالوت التي حطمت أسطورة المغول ووضعت أول مسمار في نعشهم. إنه السلطان المملوكي المظفر سيف الدين قطز. في فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم سيرة سيف الدين قطز منذ ولادته، مرورا بالأحداث التي قادته لأن يصبح سلطان مصر، وانتهاء بوفاته المأساوية. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. رغم أنه لم يتولى الحكم سوى عام واحد، إلا أنه استطاع أن يسجل اسمه بحروف من ذهب بين صفحات التاريخ الإسلامي، كونه الرجل الذي تصدى للمغول وهزمهم هزيمة ساحقة في معركة عين جالوت، ولاحق فلولهم حتى استطاع تحرير بلاد الشام ليستعيد العالم الإسلامي وحدته. فمن هو سيف الدين قطز؟ ترجع أصول سيف الدين قطز إلى الدولة الخوارزمية، فقد كان أميرا في البلاط الخوارزمي، فهو محمود بن ممدود ابن أخت السلطان جلال الدين خوارزم شاه، وكان جده علاء الدين محمد من أعظم قادة الدولة الخوارزمية. لكن بسبب مقتل التجار المغول على يد والي مدينة أترار، اجتاح التتار الدولة الخوارزمية إلى أن استطاعوا إسقاطها في عهد السلطان جلال الدين. ومع انهيار الدولة الخوارزمية وهروب السلطان جلال الدين إلى الهند ومن ثم مقتله على يد أحد الفلاحين، كان قطز على موعد مع كارثة جديدة، فقد قتل المغول معظم أفراد أسرته بينما تم أسر قطز عام 628 للهجرة، وسيق مع غيره من الأطفال إلى دمشق، حيث تم بيعه في سوق العبيد ليتغير اسمه إلى قطز. وقد ظل قطز يباع ويشترى حتى قدر له أن يصل إلى المعز عز الدين أيبك التركماني، أحد أشهر أمراء مماليك البيت الأيوبي في مصر، ليكون وصوله إلى هناك فاتحة خير على الأمة الإسلامية بأكملها. انضم قطز إلى المماليك الذين كان يتم تدريبهم وتربيتهم تربية عسكرية صارمة لمحاربة الصليبيين من جهة، ولحماية العرش الأيوبي في مواجهة الطامعين من جهة أخرى. إلا أن قطز استطاع أن يتفوق على أقرانه بمهاراته العسكرية الفذة، فصار أخص مماليك المعز عز الدين أيبك وأقربهم إليه وأوثقهم عنده، وترقى قطز في الجيش حتى أصبح من أكبر أمراء المماليك، والرجل الثاني بعد قائد الجيش فارس الدين أقطاي. وما لبث أن قام عز الدين أيبك الذي أصبح سلطانا على مصر بتعيين قطز نائبا للسلطان، لتبدأ بذلك مرحلة جديدة في التاريخ المصري، مرحلة دامية. قبل أن نستكمل سيرة قطز، يجدر بنا التوقف قليلا عند المعز عز الدين أيبك التركماني، فقد كان هذا الرجل أحد المماليك الذين يخدمون في بلاط السلطان الأيوبي نجم الدين أيوب، وما لبث أن ترقى حتى صار واحدا من أهم أمراء المماليك، بل وسلطانا على مصر فيما بعد. ذلك أنه بعد اغتيال آخر سلاطين الأيوبيين توران شاه، تولت أرملة نجم الدين أيوب المعروفة بشجرة الدر حكم مصر، الأمر الذي استفز الأيوبيين في دمشق والخليفة العباسي المستعصم بالله في بغداد، ورفضوا الاعتراف بسلطتها، فاضطرت شجرة الدر إلى الزواج من عز الدين أيبك وتنازلت له عن الحكم. ساعدت شجر الدر زوجها على التخلص من منافسيه وعلى الأمير سيف الدين أقطاي، الأمر الذي اضطر معه معظم زعماء المماليك البحرية إلى الهروب متوجهين نحو الشام خوفا على أنفسهم من القتل. وهكذا استتبت الأمور ظاهريا لعز الدين أيبك، إلا أن الحقيقة أن زوجة شجر الدر قد عمدت إلى السيطرة على شؤون الحكم، فاحتدمت الخلافات بينها وبين زوجها حتى قامت شجر الدر بقتله، لكن خطتها الماكرة سرعان ما انكشفت.
فألقى قطز القبض عليها وسلمها إلى أم علي زوجة أيبك الأولى، والتي أمرت جواريها بقتل شجر الدر. وسرعان ما تولى حكم مصر السلطان نور الدين علي بن أيبك الذي كان يبلغ من العمر 15 سنة فقط، ليتولى قطز الوصاية على السلطان الصغير. لكن الاضطرابات ما لبثت أن عمت البلاد بسبب من تبقى من المماليك البحرية في مصر، وقد تزعمت ثورة أحد هؤلاء المماليك المصرية المدعو سنجر الحلبي، وكان يرغب في الحكم لنفسه بعد مقتل عز الدين أيبك، فألقى قطز القبض عليه وحبسه. كذلك قبض قطز على بعض رؤوس الثورات المختلفة، فأسرع بقية المماليك البحرية إلى الهرب قاصدين الشام. ولما وصل المماليك البحرية إلى الشام شجعوا الأمراء الأيوبيين على غزو مصر، واستجاب لهم بالفعل بعض هؤلاء الأمراء، ومنهم مغيث الدين عمر أمير الكرك الذي تقدم بجيشه لغزو مصر، فخرج له قطز وصده عن دخول مصر عام 655 للهجرة. ثم عاد مغيث الدين تراوده الأحلام لغزو مصر من جديد، ولكن صده قطز مرة أخرى في العام الثاني. أدرك قطز أن الأوضاع في البلاد لن تستقيم مع رعونة السلطان الصغير وتحكم النساء في أمور مصر والتنازع الشرس على الحكم، إلى جانب سقوط بغداد وتقدم المغول نحو العالم الإسلامي. وهكذا اضطر قطز إلى عزل السلطان نور الدين علي، وتولى عرش مصر سنة 657 للهجرة، قبل وصول المغول بقيادة هولاكو إلى حلب بأيام قليلة، لتبدأ بذلك مرحلة جديدة في التاريخ الإسلامي بل والعالم أجمع. ما إن تولى قطز عرش مصر حتى سعى إلى إصلاح الأوضاع الاقتصادية في البلاد وتعيين شخصيات شديدة الكفاءة في المناصب العليا، إلى جانب توحيد الجبهة الداخلية. كما قبل الصلح من أمراء المماليك البحرية الذين هربوا إلى الشام عقب مقتل فارس الدين أقطاي، وعلى رأسهم بيبارس وقلاوون وغيرهم، وذلك بعد أن أرسلوا إليه يطالبونه بتوحيد الجبهة المملوكية ضد الخطر المغولي الذي يجتاح العالم. فقبل قطز الصلح معهم ورحب بمبادرتهم، وهكذا عاد المماليك إلى مصر وتم تعيينهم في مناصب قيادية عسكرية لخبرتهم الكبيرة في هذا المجال. راسل قطز أمراء الشام استعدادا للمعركة الفاصلة مع المغول، فاستجاب له الأمير المنصور والي حماه، وجاء من حماه ومعه بعض جيشه للالتحاق بجيش قطز في مصر. أما المغيث عمر صاحب الكرك وبدر الدين لؤلؤ صاحب الموصل فقد تحالف مع المغول، وكذلك فعل الملك السعيد حسن بن عبد العزيز والي بانياس، بل إنه انضم بجيشه إلى قوات التتار ليساعدهم في محاربة المسلمين. بدأ قطز يعد الجيش لقتال المغول، وهنا واجهتهم مشكلة عويصة، فقد كان بحاجة إلى الدعم المالي لإعداد الجيش، فاستفتى قطز الشيخ العز بن عبد السلام فأفتاه قائلا: إذا طرق العدو البلاد وجب على العالم كله قتالهم، وجاز أن يؤخذ من الرعية ما يستعان به على الاستعداد لهم، بشرط ألا يبقى في بيت المال شيء، وأن تبيعوا ما هو لكم من الممتلكات والآلات، ويقتصر كل منكم على فرسه وسلاحه، وتساووا في ذلك أنتم والعامة. وأما أخذ أموال العامة مع بقاء ما في أيدي قادة الجند من الأموال والآلات الفاخرة فلا. وبالفعل فقد أخذ قطز بكلام الشيخ العز الدين بن عبد السلام، وبدأ بنفسه، فباع كل ما يملك وأمر الوزراء والأمراء أن يفعلوا ذلك، فاستجاب له الجميع وتم تجهيز الجيش أخيرا. في ذلك الوقت كانت دمشق قد سقطت في أيدي المغول الذين توجهوا إلى مصر لاحتلالها، فأرسل هولاكو إلى قطز يطلب منه تسليم مصر، مهددا إياه بالويل والثبور وعظائم الأمور إن هو فكر في مواجهة المغول. فعرض قطز الأمر على مستشاريه وقادة الجيش، فأشار عليه بعضهم بالاستسلام وتجنب ويلات الحرب، لكن قطز رفض ذلك الرأي وأصر على الخروج بنفسه لقتال المغول قائلا: يا أمراء المسلمين، من للإسلام إن لم نكن نحن؟ وأمام حماسته وعزمه أعلن الأمراء موافقتهم على الجهاد، وعاهدوا أنفسهم على القتال وصد المغول بأي ثمن. وهنا جاء رد قطز على رسالة المغول المتعجرفة، فقتل الرسل الذين حملوا الرسالة وعلق رؤوسهم على باب زويلة في القاهرة، ومن ثم بدأت الاستعدادات لمواجهة المغول. فأخذ العلماء والمشايخ يحضون الناس على الجهاد وعلى الدفاع عن أرضهم وأعراضهم، فهب نفر كثير وانضموا إلى قطز في المعركة الحاسمة. في 25 من رمضان من عام 658 للهجرة التقى الجيش الإسلامي بقيادة قطز والجيش المغولي بقيادة كتبغ في معركة حامية الوطيس، وبدا أن النصر سيكون حليفا للمغول، خاصة مع ضغطهم على الجناح الأيسر للقوات الإسلامية، فأخذوا يتراجعون تحت الضغط الكبير للمغول، وبدأ المغول يخترقون المسيرة الإسلامية على نحو يهدد بأنهم سيلتفون حول الجيش الإسلامي ويلحقون به هزيمة ساحقة. وهنا
هنا لم يستطع قطز الذي كان يراقب الموقف بأكمله ويوجه الجيش إلى ما يجب فعله ويخطط لكل كبيرة وصغيرة، لم يستطع أن يقف ساكنا، فنزل بنفسه إلى ساحة القتال وألقى بخوذته على الأرض صارخا: وإسلاماه! ارتفعت الروح المعنوية لجند المسلمين وهم يرون قائدهم الشجاع وهو يقاتل معهم قتالا شديدا، حتى صوب أحد جنود المغول سهمه نحو قطز فأصاب الفرس الذي كان يركب عليه، فترجل قطز على الأرض وقاتل ماشيا إلى أن أتوه بفرس من الخيول الاحتياطية، فكان النصر في النهاية حليف المسلمين، وانهزم المغول هزيمة ساحقة لأول مرة في تاريخهم منذ بدأ غزوهم للعالم في عهد جنكيز خان. ثم توالت عليهم الهزائم بعد أن أمر سيف الدين قطز قائد الجيش ركن الدين بيبرس بملاحقة فلول المغول في الشام، فاستطاع تحرير بلاد الشام بأكملها في غضون أسابيع، وهكذا أعاد سيف الدين قطز توحيد بلاد الشام ومصر مجددا. لم يهنأ سيف الدين قطز طويلا بانتصاراته، فقد تم قتله بعد أقل من شهرين، ولمعرفة ملابسات ذلك الاغتيال يجدر بنا أن نرجع قليلا إلى الوراء إلى لحظة تولي قطز عرش مصر، ذلك أنه قام وقتئذ بجمع الأمراء والقادة وكبار العلماء وأصحاب الرأي في مصر، وقال لهم: إني ما قصدت إلا أن نجتمع على قتال التتر، ولا يتأتى ذلك بغير ملك، فإذا خرجنا وكسرنا هذا العدو فالأمر لكم، أقيموا في السلطة ما شئتم. وبالفعل فقد كان قطز عازما على التخلي عن السلطة وترك عرش البلاد لركن الدين بيبرس بعد أن كان قد وعده بولاية حلب كما تذكر بعض المصادر، ولهذا تراجع عن وعده لبيبرس بما أنه سيصبح ملكا للبلاد كلها. وهناك من يقول بأن سبب القتل هو مقتل فارس الدين أقطاي، ومن ثم هروب زعماء المماليك إلى الشام في عهد عز الدين أيبك الذي كان قطز ذراعه الأيمن، إذ اتهم البعض قطز بأنه كان متورطا في مقتل أقطاي، وآخرون يرجعون ذلك إلى أن بعض المماليك من أصدقاء بيبرس كانوا قد هربوا من معركة عين جالوت، وبعد المعركة وبخهم قطز على فعلتهم فأضمروا له السوء، وهكذا وهو في أثناء رجوعه من الصيد انقض عليه بيبرس ومعه مجموعة من المماليك فقتلوه بسيوفهم، وذلك في 15 من ذي القعدة عام 658، وهكذا أسدل الستار على واحد من أعظم شخصيات التاريخ الإسلامي. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.